التقديم. نعاودو هذه التوفيرة الأولى، الزوجة هاي ها هو وجدتو معاكم، ها وين لك وشوفوا كيفاه، واعطوني الرأي تاعكم. شوفوا إلا عجبكم تديروا بنياتي، تعلموا كاع ما تخافوش، تعلموا ها هو شوفوا كيفاه داير وشوفوا كيفاه بنين في الحق. وهذا الشرشم هذا درتو معاكم، الشرشم حطيته فاني كي قلتي لا كاين اللي ما يعرفوش وكاين اللي ما داروش ينوضوا يديروه، القافزات ينوضوا يديروا. ان شاء الله ربي يحفظنا وطلبوا لي الشفاء، وان شاء الله وديروا لي ال like وديروا لي ان شاء الله ان شاء الله نعجبكم. عقوبه ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله، ان شاء الله بمناسبة يناير. هيا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.